بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. العبد الضعيف محمد سلاماني، مقدم زاوية سيدي الحاج بن الشيخ، الزاوية الأولى تاع سيدي عبد القادر محمد، الابن الأول لسيدي عبد القادر محمد، بصفتنا من أعيان أولاد سيد الشيخ. نصيحة لأبناء الجزائر الذين يريدون أن يخرجوا يوم الجمعة بإذن الله، حراك جديد كما يقولون، ما هي إلا مؤامرة تحاك ضد الجزائر لتحطيم الجزائر ونزع الاستقرار منها. ألم تعلموا أيها الشعب الجزائري أو أيها الشباب الجزائري، أو أنكم تناسيتم أو نسيتم ماذا قال ذلك الخبير اليهودي عندما تكلم؟ قال: بعد إيران ستكون الجزائر. أنسيتم أم تناسيتم؟ وانظروا هذا الحراك ماذا يفعل، ماذا فعل في سوريا حطمها، وماذا فعل في ليبيا حطمها، وماذا فعل في الدول العربية، كل إلا وقد حطمه. وهذه رسالة لزيطوط وغير زيطوط، وهذا بن سديرة وغير بن سديرة. احنا اللي راه يحب الجزائر الله ينصره، واللي راه باقي الأذى للجزائر الله يخربشه. مش نتوما تكونوا مريقلينها في الخارج وباغيين تخربوها في الجزائر. وكاين اللي يقول لك، كاين اللي يقول لك هذا السيد راه شيت للدولة. أنا شيت للجزائر، أنا ما شيت لا للدولة لا أي إنسان. أنا أشيت ل1.5 مليون شهيد الجزائريون اللي ماتوا لأجل الجزائر في 58 ولاية. وماذا بنا ندعو أعيان التوارق وأعيان ولاد نايل وأعيان القبائل وأعيان الشاوية وأعيان بني ميزاب، نديروا توعية للشعب الجزائري في المساجد، في أماكن المحاضرات إن شاء الله، باش يوعوا وأن الجزائر فوق كل اعتبار، وأمن الجزائر خط أحمر. احنا الجزائر قبل كل شيء. وكاين واحد الناس راها باقا تتنوض الشعب الجزائري، وراهم يقولوا باللي السي تبون راه مد 200 مليون دولار للبنان. مدها للبنان، ما مدهاش لواحد آخرين. كاين ناس واحد آخرين راهم مدتها لواحد آخرين، أعداء فلسطين، وما نشكوش نذكروا الأسامي. وإنما الرئيس مدها للبنان، ولبنان كان يقاوم مع فلسطين. ما كانش نصر الله، الله يرحمها، وجنوب والميليشيات تاع ولا حزب الله يضرب مع فلسطين. شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ أشكو وإسرائيل هذه وين كانت تضرب؟ ما كانت تضرب في جنوب لبنان، تسمى كانت تهدم فيه. احنا الجزائر من طبعها، من طبع الجزائر تعاون في القضايا التحررية من زمان. عاونت في جنوب إفريقيا، نصرت نوصل مانديلا، عاونت في كل المجالات، عاونت القضية الفلسطينية، قضية الصحراء الغربية، دائما إن شاء الله رافع راس الجزائر. وحنا هذه الدولة الله يثبتها، ولا راح ناوي يسوء بالجزائر الله ينتفه إن شاء الله ويقلعه. واش باغي نقول لكم بعد؟ حنا ماذا بينا أعيان الولايات الكبار وأعيان القبائل كما نقولوا العراش الكبار كما ولاد نايل والقبائل الكبرى والشاوية وبني مزاب والتوارق وكل أعيان القبائل الكبرى في الجزائر، يديروا توعية لأجل الجزائر، يوم توعية لصالح الجزائر. احنا ما نايض لحتى حد، وحنا ما شياتين لا للدولة لا لوالو، احنا شياتين للجزائر. أنا شيت ل1.5 مليون شهيد فقط، لا أكثر ولا أقل. وهذا الشباب ثاني نقولوا للدولة تشوف فيه، قالها شوي من رطوبة ليد وشوي من الحنة. أنا ثاني الدولة تاعنا ما شاء الله فيها رجال كثير زينين، وفيها بعض الرجال تافهين ما يسووا والو، مخربينها. احنا بصح الجزائر دائما الدولة تغلب عليها رجال صالحين، وفيها بعضهم مش صالحين. احنا نتمنى ربي يهديهم ويشوفوا في الشعب الجزائري ثاني، مش يقعدوا مزايرين عليه حتى يخرجوا له قلبه. إن شاء الله. متحدث باسم أعيان ولاد سيد الشيخ، لبيض سيد الشيخ سلاماني محمد. احنا هدرنا باسم أعيان ولاد سيد الشيخ ولا بيض سيد الشيخ. أنا ما وهذه حرقة وطنية ما يهمني أنا لا زيد لا عمرو، ما نهدرش باسم الدولة. أنا نهدر، كاين اللي يقول لك راك تشيت للدولة، أنا نشيت ل1.5 مليون شهيد جزائري اللي ماتوا في الثورة. هذا ما كان، احنا نشيتوا غير الجزائر. وهذا زيطوط وغير زيطوط وبن سديره وبن غير بن سديره. الناس راح تهضر في الخارج وتنوض لينا في الشعب. نتوما زينوها في الخارج وخلوها في الجزائر، فهمتوا؟ حنا رانا كاع ماناش خدامين، حتى الخدمة وما عندناش، عايشين في الزوايا. هذه الزوايا مش عاطينها حتى الدولة، الدولة مش مهتمة حتى بالزوايا. نهار اللي تخبز على الدولة تجيك الزوايا، الزوايا نوضوا فوتوا مع هضروا مع الشعب، يفوتوا معنا ودي دي دي دي. حتى حق الخدمة تاع الخدمة ما كانش في الزوايا هذه، مساكين ما عندهم حتى قيمة. زوايا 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 زوايا، تشوف فيهم الدولة وتعطيهم حق العمل وحق المناصب في الدولة، وتشوف فيهم شوفه زينة، هما دايرتهم غير الحمير. احنا ماناش حمير حبيبي، احنا مانا حمير، ما نكونوا حمير ان شاء الله. دائما شوفوا فينا، تشوفوا فينا نعاونوكم. حنا الجزائر نهار اللي دخلتها فرنسا لقات الامير عبد القادر، لقات الامير عبد القادر موجد جيش، شكل دولة جزائرية حديثه، حتى تكون عرفية دولة، بصح شكلها هو الامير عبد القادر. وكان ما جاش ديك الزاوية القادرية ديك تاع الامير عبد القادر، شكون راه الدولة؟ وكراه فرنسا دخلت في 25 دقيقة كاع ما تشدش، ولقات لاله فاطمة نسومر، ولقات المقراني، ولقات الحداد، ولقات ولاد سيد الشيخ والشيخ بوعمامه وقبائل الجزائر كلها تحت رايات مشايخ الزوايا. هم بعد الزوايا ما تعطوهم والو، ما تقيموهمش. كي دايرة هذه؟ لازم تعطوا حقه. وراه كاين، احنا واش بغي نقول لكم، احنا في التالي الكلام نقولوا هذه ان شاء الله رسالة موجهة لاعيان كل اعيان ولايات الجزائر 48 ولا 58، ينوضوا خاطش الناس راح تخرب في الجزائر وراها بغا تطيحها. وقال هذاك الخبير اليهودي نهار اللي كانت تقصف ايران، قالها بعد ايران ستكون الجزائر. معليش، احنا معليش، غير رواحوا حبيبي، رواحوا، تكون الجزائر ولا ما تكونش. حنا الجزائر ان شاء الله راها منصورة برجالها ودم الشهداء، فهمت؟ وحنا مع فلسطين ان شاء الله، كما قال له ظالمة او مظلومة. ولبنان هذا لك بقيت نشعلوا النار بسبب لبنان. لبنان قلت لك كان يضرب مع فلسطين حزب الله ونصر الله، كانوا لبنانيين جنوب لبنان، وكانت اليهود تضرب فيه. الدولة ثانية عاونت 200 مليون دولار، عاونت هذاك الشعب اللبناني، الله يحفظه ويحفظ فلسطين ويحفظ، والله ينصر اليمن، وكل واحد يقاوم مع الشعب الفلسطيني الله ينصره في مشارق الأرض ومغاربها، والله ينصر الشعب الفلسطيني ووحد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكاين واحد الموضوع على الهامش رانا نقولوه، راه العبد الضعيف هذا راه في الزاوية هذه، كان خدام في البلدية، خدمة تاع خماسين تاع زوج دورو، راهم حسدونا فيها، قال لك لازم تبدل. هما قايضتهم كيفاش هذا العمل يكون في الزاوية، الزاوية راهم دايرينها ما عندهاش حق في العمل. من قعدنا نخدموا في الزاوية كما نقولوا واحد البلاصة تبع البلدية وهي لاصقه في الزاوية، ما عجبتهمش، قال لك لازم تبدل. انا علاه نتبدل؟ ما نبدل ما والو. وهذه رسالة موجهة لوزارة الداخلية، هضر مع البلدية هذه تاع الابيض، خلونا من التمسخير تاعكم. انا ما نمشي لحتى حد، ما نعس لك تيويات، ما نمشي لك الحديقة. اللي باغي يدبر خدمة، اللي باغي خاصك دبر عمال من جهة واحدة اخرى، جيتنا غير حنا والو والو. الزاوية عندها حق في العمل وعندها حق في المنصب، والله دايرينها غير الانتخابات. غير يجي وقت الانتخابات نوضوا مقدمين الزوايا يهضروا مع الشعب، ودي حبيبي والو، نهضر مع الشعب عطينا حقنا. هذا ما نقول لك، الشعب الجزائري ثاني تخلوا فيه وعطوا حقه، وحنا الله ينصر الدولة وينصر الجيش الجزائري وينصر القضية الفلسطينية ويعاون هذا الرئيس تاعنا الله ينصره. وثرى رانا نقولوا الرئيس وغير الرئيس، تهلوا في الشباب، الشعب راه طاب مساكين، تهلوا فيه، شوفوا فيه شوفة رحمة، وما تظلوش مزيرين عليه. راه نصها غي نصها ولا متعاطي المخدرات، ونص الاخر مساكين قطع البحر، كاين اللي كتلة البحر في الطريق، هيا وحيا مش تعجب. المهم رانا نقولوا للدولة حنا معاك ثاني، بصح شوفي في الشعب وشوفي في الشباب وعطية مناصب وتهلوا فيه. وهذه رسالة قلنا الموجهة للبلدية، رسالة ثنائية اللي على الهامش. أنا قلت لك راني خدام في البلدية، في واحد المنطقة تابعة للزاوية، تابعة للبلدية، لاصقة في الزاوية، ما عجبتهمش، قال لك لازم تخرج. هما مش عجبتهم كلمة الزاوية، هي الصراع بين الزاوية وبين البلدية، الزاوية الشيخية وبين البلدية. ما راكش تبقوا الزوايا تهزوا معاهم، حنا عندنا الزوايا تابعة للجزائر وهي اللي نصرت الإسلام ونصرت الثورة الجزائرية. عارفك نتوما من تخبز عليكم تجونا حنا، من تخبز عليكم تجونا حنا تقلبوا لنا مخاخنا، ومن تريقل تبدو تعطونا بلا بالشيطي، تعطينا على تشوف فيها بنص عين. فوتها هذه صاحبي. هذه عين ساعة. بالتالي الكلام، الله ينصر الرئيس والله ينصر الجيش الوطني الشعبي، وخلوكم من هذه 8 اوت، هذه راهم باغيين يخربوا الجزائر، يديروا لنا حراك باش يخربوا الجزائر. وهذا زيطوط وغير زيطوط وبن سديره وما عارف شكون هذا، وهما في فرنسا وفي بريطانيا ويشعلونا في الشعب الجزائري. وراه كاين اللي يقول لك هذا مقدم زاوية الحاج الشيخ ولا سيد الشيخ، هذا راه يدير في النش وراه شيت للدولة. أنا ما نشيتش الدولة، قلت لك أنا شيت 1.5 مليون شهيد جزائري، اللي في الشرق واللي في الغرب واللي في القبائل واللي في الصحراء واللي في بني مصاب واللي، المهم 58 ولاية شهيد. أنا شيت للشهداء اللي ماتوا لأجل الجزائر، هذيك أنا شيت لهم، شيت الإعلام تاع الجزائر. هاي السلام عليكم، تحيا فلسطين وتحيا فلسطين وتحيا الجزائر، ومن أراد بالجزائر سوءا اللهم اجعل كيده في نحره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.